السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش اخباركم؟ اموركم مزيانه؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير ونلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال. ونبداو كلامنا بالصلاة والسلام على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. رجعت معكم اخواتاتي في فيديو جديد، روتين جديد، روتين تحفيزي. ما كاين البنات غير الطاقة الايجابية والتحفيز. المهم اخواتاتي، غير نشارك معكم هذا الفيديو هذا. الصراحة خملت الدار كاملة. انا غادي نشارك معكم كلشي في هذا الفيديو، مقتطفات، ما شاركتش معكم كلشي. ما نكذبش عليكم البنات، وليت كنغبر بزاف. دابا راه تقريبا السيمانة هذه ما حطيتش فيديو، ولكن راه كنشوف المشاهدة طايحة، كنشوف ما كاينش التفاعل. حتى انا راه كنضرب تماره على الفيديو، كنخدم عليه وكنصور الحاجة اللي غنديرها في ساعة كنديرها في ساعتين باش نتقاسم معكم داكشي اللي كاين وشي حوايج تستافدوا منهم بطبيعة الحال. ولكن فاش ما كنلقاش تفاعل راه ضروري كنجلس صافي كنسلم، كنقول هذا هو الفيديو الاخر. والفيديو من طبيعة الحال اللي كنحطو كيطلع وكيكون فيه التفاعل، كومونتيرات زوينين، راه ما يدوش النهار حتى الغد لي كنعاود نلوح لكم عاوتاني فيديو. المهم اخواتاتي، الا وصلتي حتى لهنا ما تنسيش ليا ديك البصيمه. هنا كيف ما كتشوفوا، كما قلت لكم شاركت معكم الحاجة الاخرى في التخمال اللي هي الصاله. هنايا خملت البنات الصاله، غسلت هاد الكراسة salle à manger كيف ما كتشوفوا. قبل حيدت الموكيت اللي كان في الصاله، طلعته السطح يتشمش. جمعت المخاد، استهم هكا مزيان وشطبتهم ديك الشيطه الصغيرة، حيدتهم ديتهم للمراح. صافي عاد بديت هنايا نغسل هادشي اللي كاين فيها. الحيوطه كلهم زعفتهم ومسحتهم، انا غادي نوريكم البنات. الشراجم كذلك غسلتهم. المهم بالنسبة للدار الداخل، الكوزينة فينيتها كاملة، ما خليتش فيها البنات شي حاجة وما غسلتهاش. تبارك الله عليا، الله يحجبني حادقه تبارك الله، يا ربي تحفظني من العين. المهم البنات شكر راسو داز من هنا. واختي لما شكرت راسي شكون اللي غيشكرني، ولا ما تقت في راسي شكون اللي غيثيق فيا؟ والصراحة البنات انا تايقه في راسي وعارفه راسي بانني انا حادقه ومتوله ونقيه الحمد لله يا سيدي. احسن حاجة تعيشي في النقا وتنقي دويرتك وتنقي دارك. ومني كتنقيو البنات ديوركم قسما بالله، انا بعدا عند تجربه فاش كنقي داري كنخملها، كنسد على ديك الغبرة. ولكن ما نقولش لكم الكمية ديال الغبرة اللي لقيت في بيت النعاس وفي الكوزينة في الماعه، راه تصدمت البنات. واخا كنسد ما عرفتش انا من جا داكشي، عرفتي بزاف بزاف. ولكن كما قلت لكم البنات، ملي كنخمل الدار وكنساليها صافي كلشي كيكون على حقه وطريقه، واحد الراحة، واحد الراحة البنات. صافي الشغل ديالك كتقضيه وانت مرتاحة وانت فرحانة وكتنوضي بواحد الطاقة. اما فاش كتكون الدار كتبان لك كلها توسخات والفراش توسخ، مع العلم البنات انا ما كنخليش داكشي حتى يتقلق، يعني غير ملي كتبان ليا الغبرة كيبانوا ليا دوك الماعن ديال الجيكس تغبروا وطلع ليهم داك الدسم. المهم كنولي كندير داك الشغل بزز، كنفيق في الصباح وشغلي كنديرو غير من فوق الخاطر. ولكن دابا الحمد لله من بعد ما خملت ما كنعس، كنغسل الماعن وكنسيق حاشاكم الطواليت وكنقي الدنيا، كتصبح كتشعل. ويعني في الصباح كيصبح عندي الشغل قليل، ما كيكونش عندي داكشي كثير، وكيكون عندي النظام. الغدا كنوجدو في الوقت، انا يعني 12 كتلاقاني درت الغدا، عجنت طيبت الخبز، ساليت كلشي شغلي. المهم اخواتاتي كما شفتوا، صافي دابا غادي ندوز نغسل هاد الحصيرة هادي اللي كنفرش في الصاله تحت داك الموكيط، واخا صغيرة المهم كنديرها في الوسط. ما فيهاش حتى هي شي وساخ ولا شي طبيعة، فيها غير ديك الغبرة. غادي ندوز عليها غير واحد التدويزه خفيفة. كما قلت لكم البنات ما كاينش التفاعل، انا مصوره بزاف ديال الفيديوهات، عندي فيديوهات في التليفون عامر. صافي حبست ما بقيتش كنصور حيت ما لقيت فين نزيد. يعني لقطات، هما الفيديو كتصوري لقطات، كيكونوا فيه بزاف صافي كيعمر، حيت ما عنديش البنات فيه بزاف، عندي غير 32 جيجا داكشي علاش. ومني ما كنشوفش التفاعل صافي كنعجز انني نلوح الفيديوهات، كندير غير شي مقتطفات كل في تيك توك صافي. ايوا البنات تحفزوا معايا، واللي باقا مخملات قولوا لي واش نتيا بغيتي تخرجي علينا. يلا خملنا في العيد، يلا داز العيد خملنا في العيد الصغير، فاش بيدخل رمضان خملنا في العيد الكبير، في عاش مالنا يا اختي ياك لاباس؟ واش حنايا سخط علينا شي حد؟ بحال واحد السيدة كانت قالت لي في واحد ال commentaire، مالك اختي على عذابك تجبدي لينا غير الصداع، يلا قادينا. صراحة انا البنات في العيد الكبير خملت غير من الفوق، ماشي بحال هاد التخميله ديال دابا. بحال دابا الماعن غسلت غير ديال تحت ال potager، حكيت غير دوك اللي كنستعمل ديال جيكس. مهم سيقت الدار، ولكن هاد المرة لا، هاد المرة غسلت الحصاير، غسلت ديال بيت النعاس، ديال المراح. بالنسبة للماعن ديال الكوزينة جبت كلشي، حتى دوك ديال جيكس اللي ما كنستعملش حكيتهم، جبت ديال البلاكار، المجوره، ما خليت حتى شي حاجة البنات في الكوزينة. غسلت ليها الحيوط تحت ال potager، درت الدواء ديال سراق الزيت البنات، حيت بالليل كنلقى داك سراق الزيت الكبير. درت الدواء تحت الدروج، بلاكارات، فيما كاين داك الخشب، داك الكوادر، فيما كاين الخشب، المهم درت ليه الدواء صافي ما بقاش كيدور. صافي وغسلت الحيوطه ديال المراح، غسلت الطلامط، غسلت الثلاجة، الدوش، بيت نعاس خويتو كامل، زعفتو، مسحت الغبرة. المهم درت تخميله البنات ديال تبراد القلب، شي حاجة يعني تخليك تكوني مرتاحة. الركاني كيكونوا مخملين ماشي غير من الفوق وصافي. هذا ما كان على قوة الله اكبر. سمحوا لي البنات، حبست معكم المونتاج حيت الاذان كيف ما سمعتوا. صافي دابا جيت نكمل معكم الفيديو. صراحة البيجامه اللي كنت لابسه رجعت كلها ماء. راكم عارفين البنات التصوير ما يمكنش لك تلبسي على خاطرك تلبسي زعما شي حاجة مريحه باش تخدمي. صافي فزقات كاملة بالماء، بدلتها ولبست هادي. وهنا البنات طلعت باش نهبط الحوايج من السطح. ها نتوما البنات صبنت كلشي، كوفرليات، المخاد ديال الكاتري، الصابون. المهم انا كنجمع كلشي، كنضرب تماره 4 ايام ديال تماره ولاعيه والتسخسيخ. ما كنبغيش نبقى كل نهار شابته حاجة وروينه وداكشي، كنجمع كلشي كنحيدو عليا، ومن بعد نمشي للحمام وديك الساعة ترتاح مع راسي. وهنايا صبنت الكواش كاملين المانط اللي عندي. هادو البنات اللي جا عندي شي حد كيتغطى بهم ولا كنفرشوهم، صبنتهم كيف ما كتشوفوا الكواش، دوك المانطات مازافين. صافي دابا غادي نهبط هاد الحوايج اللي نشفوا. غادي نهبط هاد الكوفرليات والحوايج غير دوك الصغار ديال اللبوس، غادي نحيدهم باش نسرح هادوك المانط باش ينشفوا حيت باقي فيهم الماء. هنا صبنت هاد الزربيه هادي الحمراء، هاد الزربيه البنات اللي كنت كنفرش في هذا في المراح، صبنتها حتى هي وخليتها تسقطر، خليتها بالليل وصبحت مسقطره حتى هي غادي ننشرها. صافي ها نتوما البنات درت هاد العود هذا الوسط باش يهز ليا السلك، حيت مني نشرت فيه كله هبط. هنايا هاد السلك الاخر حتى هو كلهم هاد الحوايج هادو غادي نهبطهم. ما تدوش البنات على النشير، راه غير مسلك وصافي. هنايا غسلت حتى هاد السبرديلات هادو ديال الراجل غسلتهم. صافي كاع اللي نشفت غادي نهبطها. وهادي هاد الزربيه الصغيرة هي اللي كانت في الكوزينة، هي وهاد الطابيه حتى هما حكيتهم درت لهم الشيطه. راه دوزت البنات واحد الروتين تحفيزي بامتياز، ولكن ما شاركتش معكم كيف ما قلت لكم التفاعل ما كاينش. صافي من بعد ما جمعت هاد الحوايج هادو غنهبطهم. هما هاد البانيو هذا شبع الشمس نهار واحد، نص نهار اللي بقى في الشمس، عرفتي راه ولا الميكا ديالو لاويه. صافي وسرحتها نتوما كما كتشوفوا، سرحت الفراش مزيان باش ينشف ليا ما تكونش فيها الريحة. هذه لحتها غير بطريقة عشوائية حيت ما كاينش شي حاجة علاش نطلع. وهاد السلك هذا الاخر سرحت فيه هادو، راه كلشي البنات هادشي اللي كتشوفوا راه مصبن، دوك المنطه ديال الاخلاص. المهم الفراش اللي كنفرش الاخلاص في الارض، وكما قلت لكم دوك الكاشات وداكشي الا جا عندي هكا شي واحد. المهم صبنت كلشي. وهنايا نشرت ديك الزربيه اللي كنت دايرة في الكوزينة، كلشي غادي ينشف. ومع الحرارة البنات كلشي غادي ينشف، ما كاينش ساعة ولا ساعتين غينشف هادشي. وصافي هنايا من بعد ما ساليت جيت نشارك معكم. ها نتوما البنات الشراجم من بعد ما غسلتهم والحيوطه وكلشي كيشعل يا اختي، كلشي هو هذاك الراحة النفسية الحمد لله. صافي هنايا كما كتشوفوا الصاله غادي ندوز نشارك معكم الدار كاملة من بعد ما تخملت. هنايا هاد ال couloir هذا تا هو سيقته مزيان. ها انتم البنات الدوش حتى هو، شوفوا الجليج ديالو كيبري كله ممسوح ونقي. وهنايا فرشت هذا اللي صار هذا وحطيت فوق هذا الشيء حتى تقطر مزيان، ودخلته هنايا حتى الحصيرة ما طلعتهاش، الصهد نشفت ليا غير هنا في الدار. كلشي هذا الشيء تقطر مزيان. ها انتم البنات راه كنوريكم راه نشفات. صافي درتهم في هاد البلاصة هادي. وكما كتشوفوا قلت لكم كلشي نقي. هاد الحصيرة هادي اللي في المراح مصبنه، الثلاجة مغسوله، الحيوطه كلشي ممسوح من الغبرة هو هذاك. ها نتوما البنات هاد الجهة هادي درت فيها المخاد ديال الصاله. كما قلت لكم راه حيدت منهم الغبرة، نقيتهم، حطيتهم هنا تتنشف الصاله وغادي نفرشها. والمريح هو هذا ال séjour فين كناكلو، فين كنجلسو نتفرجو هو هذا. ما درت لا زربيه لا والو، هكا كتجيني ساهله نشطبها ونقيها، كتبقى تبان الحصيرة نقية، كل ساعة كنمسحها كتبان نقية. ها نتوما الحيط البنات كما وريتكم نقي كيشعل. وهنايا بيت النعاس، من طبيعة الحال ما كنوريش لكم البنات، ما كندخلش ليه، غادي نزومي لكم غير على هذا البلاكار اللي دايرة فيه السيكان ديولي. ها نتوما حتى هو مسحته، خويته كامل ومسحته، درت الزيت فيه شوية سانيكروا، كل ساعة كنغسلو وكنعاود نمسح حتى نقيته ومسحت داك السيكان اللي كانوا فيه. وهنايا الكوزينة فرشت فيها هاد المرة الحصيرة، ها نتوما كتشعل البنات شعيل. هنا مازال ما ركبت الخاميه حيت يلاه هبطتها تحت ال potager نقي، كلشي هادشي اللي كتشوفوا فيها البنات مغسول. الفران حتى هو حكيته. هذا الماعن هنايا هادو اللي كنستعمل قربتهم ليا حتى هما، ها نتوما البنات شوفوا تبارك الله محكوكين هما هادوك منقيين. هذيك القطرة ديال الماعن حتى هي حكيتها. هنايا ها هي القلة اللي خديتها البنات، قلت لكم غادي نشاركها معاكم. درت لها هاد السربيته هادي باش ما تدخل لها حتى شي حشرة. في هذاك الروبيني الزوينة كتبرد الماء وكتصفيه من داك الدواء، كيجي طبيعي بنين واحد المذاق يا سلام. غادي نحط فوق هاد الغرف هذا ديالها. هذاك البنات غير حكيته ولات فيه ديك البيوضه هكاك صافي. اللي بغى يشرب راه يعمر داك الغراف بالماء ديال الطين. وهنايا حتى المجوره البنات فركتهم، درت فوقهم هاد السربيته ديالهم راها مصبنه، كلشي قلت لكم البنات مصبن ونقي. ها نتوما المجوره البنات كلشي مغسول، هادو حتى هما غسلتهم، كل حاجة شنو دايرة فيها. المهم هاد المجوره هادو كل حاجة شنو دايرة فيها. هنا عندي واحد شوية ديال العدس حيدته تنديرو في هاد القرعة هادي اللي خاوية. المهم كلشي يبقى منظم. هانتوما البنات هادي بالنسبة لهادي دايرة فيها الشعرية، كل حاجة شنو دايرة فيها. وفركتهم حتى هما البنات كيكونوا مطابعين من الفوق هاد البلاستيك دغيا كيتوسخ. ديتهم للصاله خويتهم وحكيتهم بردت عليهم القلب. وهنايا عندي هاد الفرن فران، هانتوما هانتوما البنات هاني استفدت المعان بهذه الطريقة هذه. الفوق درت فيه الالومنيوم وال inox. هانتوما البنات كلشي تبارك الله محكوك ونقي. هنايا لتحت درت الدجاج وفي هذه الجهة درت البديع صافي. وهذوك الماعن اللي الفوق خليتهم بالكرتونات ديالهم، كنمسحهم غير من برا ما بيش نقوي عليا البنات قوة الماعن، كلشي كيتغبر. هادو ما كرهتش نغطيهم بشي حاجة. هادو اللي في البلاكار غسلتهم ولكن ما فيهمش داكشي اللي في هادوك اللي معريين نقيين، شوية ديال الغبرة. وهذا هو الفيديو ديال هذا النهار، كنتمنى يعجبكم وما تنسونيش من البصيمات. بسلامه عليكم حتى الفيديو جاي ان شاء الله.